الطالب اللي نايم ده صوت الشخير واصل لحد هنا، اللي جنبه يصحيه بسرعة. طب بعد إذنك يا دكتور بس معلش آخر مرة أجي المحاضرة وأنا لسه في أولى ومش عارف النظام إيه، معلش أنا آسف. طب أنت كنت نايم من أول المحاضرة؟ أول يوم تيجي الجامعة ولسه في سنة أولى ونايم؟ طب ممكن تقول لي أنا كنت بتكلم عن إيه؟ كنت بتتكلم عن حاجة اللي هي في الكمبيوتر، اللي هي ال- ال- الديسكريب. ديسكريب ديسكريب ايه يا ابني؟ لا اله الا الله. اسمها المقرر بتاعنا اسمه discrete structures. ايه ديسكريب ده؟ لا لا لا، بقول لك ايه، انت مفيش حل غير انك تروح تكمل النوم ان شاء الله، وما تجيش محاضرة بعد كده غير لما تبقى فايق. معلش يا دكتور انا اسف، بس انا هستأذن اقول لحضرتك، بس انا كنت بس متلخبط، لكن انا من الاول انا مصحصح. حضرتك بتتكلم عن الكمبيوتر والحاجه اللي في الكمبيوتر اللي احنا هندرسها السنه دي والكلام دوت يعني. لا حول ولا قوه الا بالله. طب هفترض ان انت كنت صاحي من الاول وما نمتش غير شويه صغيرين وما عملتش خير ولا عملت اي حاجه، ممكن حضرتك تقول لي الديسكريت ده او الديسكريب اللي انت بتقول عليه ده هو اسمه ديسكريت ستراكشرز، ده المقرر بتاعنا، ده موجود في الكمبيوتر يعني داخل الكمبيوتر ولا حاجة بتتوصل من بره ولا؟ يا دكتور حضرتك قلت انه موجود يعني جوه الكمبيوتر. كمبيوتر ايه يا ابني؟ جوه الكمبيوتر ايه يا ابني؟ حرام عليك، انت اسمك ايه؟ يعني يا ربي انا عملت ايه في دنيتي عشان الاقي طلبة بالشكل ده متخلفين عقليا؟ ده احنا لسه اول يوم دراسة، ده جاي يدرس كمبيوتر ساينس ده ازاي؟ لا حول ولا قوة بالله.